ليش ليش؟ جايتكم فقرتكم المفضلة الحين حبيبي. يلا يلا. ناطرين. يلا bye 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 bye، حفظك الله، مشكور وايد وما قصرت طلال ملك، ولك وحشة وترجع بالسلامة ان شاء الله. شنو اكثر شيء انساه؟ نفسي. اكثر شيء انساه هو اني انسى نفسي بوجودك. والله العظيم اني ما احسب حساب لاي مخلوق، ما احسب حساب لاي مكان، ما احسب حساب لاي جملة قاعد تنقال. انسى نفسي، انسى نفسي جد. احس انه ودي اني اعيشك في عالم متروس حب طول الوقت. حتى انت بعض المرات تنبهني وتقول لي ترى يبي لنا نحط لنا قاضي يراقب افعالنا، لانه ما ينفع اللي قاعد يصير، لازم نحكم عمرنا شوي. امسك نفسك، ايش فيك؟ ما اقدر لاني انساها. ان كنت موجود وياك فانا في عالم مختلف تماما. ريولي ما تلامس الارض، قلبي طاير، عقلي طاير، احساسي في دار مدار الكون. اي احد يطلب مني طلب بقول له تم، بس خلوني يمه، خلوني معاه، انا كذي مرتاح. اكثر شيء انساه، انسى اني ارد على اي مكالمة تجيلي وانا حاط هذا الوقت وقتك. انسى اني اعبر اي مخلوق يكلمني اذا كان الصوت اللي بذني بس صوتك. انسى اي اسم، انسى اي ملامح، انسى اي شكل، ان كانت كل البشر في عيني انت. إيه لهالدرجة أنت مسوي. تخيل في عندنا بعض المصطلحات اللي تقول أن أنت إذا حبيت تدخل طوفة، تدش تدخل عمرك بطوفة خلاص، يعني ما لها رجوع نهائيا، لأن الحب عمي وممكن أنه يدخلك ب60,000 طوفة يخليك تتصرف تصرفات أنت مو حاسب لها حساب. إي نعم، ومعاك نسيت عدد الطوف اللي دشيتها أصلا. أكوام وأكوام من اللحظات الحلوة. شنو أكثر شيء أنساه؟ أنسى أني ما أعبر بعيوني لا قعدنا بين الكل، وأحاول أني أخلي كل شيء مستور. أنسى أن أنت لازم قدام الملأ تكون عادي وبسيط، وأن أنا لازم أحافظ على كل شيء. ما أقدر. أدري بأن ما يوجد في قلبي وقلبك من حب هو خاص فينا. أدري بأن لازم يكون هناك اللحظات اللي يكون فيها بعض السيطرة على الأحاسيس والمشاعر، بس مو أنا، مو عندي، مو أنا، مو عندي. أنا أنسى نفسي، أنا أنسى نفسي لا ناديتني أصرخ وأقول لبيه، عيونه وقلبه وروحه كلهم لك. أنسى نفسي. كل البشر لا نادوني رديت بنعم، بهلا وتفضل. لو وصل الموضوع عندك غير عيوني وقلبي ما أعرف أرد عليك. أنسى نفسي. اعذروني إذا شفتوني في يوم من الأيام قاعد أتصرف تصرفات ما هي تصرفاتي الطبيعية، لأن ناسي حالي في وجوده. أنت مسيطر علي لهذه الدرجة. تصدق أنا أنسى نفسي بس مستحيل أنساك. أنا أنسى نفسي معاك ولكن مستحيل أنسى ملامحك. مستحيل أنسى قلبي إيش كثر يحبك، يعشقك، يهواك. تصدق على كثر ما دنيتي تفرض علي هموم، على كثر ما في حياتي وروتيني ضغوطات وايد واتصالات وايد وناس ومجاملات وعلاقات، على كثر ما أني أنا لما أشوفك أنسى كل شيء. تصدق تنسيني مو بس نفسي، تنسيني كل مر ذقته، تنسيني كل قلب خدعني، تنسيني كل إنسان عاشرته وطلع مو كفو، تنسيني هذا وذاك، تنسيني كل ما مر في حياتي وكان مؤلم وأسود وحزين. تخليني أنسى هذا كله في وجودك. على كثر ما مرت هذه الأمور في بالي، على كثر ما اكتشفت أني أنا ناسي جميع ما سبق في لحظة حضورك، في حضرة هذا الموقف. إيدي بيدك، عيني في عينك، وقلب يردد باسمك، حب وعشق وهوى وغرام وهيام وواصل هناك. يا أخي أنت وين وباجي البشر وين؟ تصدق لا صرت أنت بس قريب على قلبي أنساهم، ورب اللي خلقني أنساهم. يصيرون بعيني عادي، ولا فرقت معاي من زعل، من رضا، من حضر، من غاب، من اشتكى، أو من تقرب. أقول لك سر، اليوم لأول مرة ما أحس حتى بالوقت اللي سولفت فيه. نسيت نفسي وأنا قاعد أعبر عنك، نسيت نفسي وأنا قاعد أوصف إيش كثر أحبك وإيش كثر أنسى نفسي في وجودك. ولكني راح أخلي آخر الثواني وعد، راح أخلي آخر الثواني عهد، عهد بأن لو مهما مر في هذه الدنيا من آلام ومآسي، لو مهما مرت ظروف، لو مهما مرت أحلام محطمة، لو مهما مرت آمال لم تحقق، لو مهما مرت أمنيات جرحتني، كلمات حبطتني، مواقف زعلتني، ما راح أنساك. راح تكون أنت أول من ألجأ له، راح تكون أنت أول من ينسيني الدنيا وما فيها في وجودك. ربي يحفظك، يحرسك ويحميك، ربي لا يحرمني منك. شنو أكثر شيء أنساه؟ نفسي، ومستحيل أنساك. على كثر.